السلام عليكم متتبعاتنا الحادقات. اليوم غادي نوجد لكم cookies brownies ال goûter ديال المدرسة بمقادير مضبوطة وطريقه جد مبسطة. باش نوجدوها غنحتاجو حبيبات ديال الشكلاط، 80 غرام ديال السكر، الملح، بيضة، 80 غرام ديال الدقيق، 30 غرام ديال الزبدة دايبه، 100 غرام ديال الشكلاط، نص sachet خميره الحلويات ايديال، sachet سكر vanillé ايديال، و sachet كاكاو ايديال. ندوزو للتحضير. في اناء كنديرو البيض، السكر، سكر vanillé ايديال، قبصه ديال الملح، ونخلطو بالطراب اليدوي. نزيدو الشوكولاتة الذائبه، ونزيدو الزبدة دايبه، ونخلطو مزيان. نزيدو الدقيق، sachet كاكاو ايديال، ومعلقة صغيرة من خميره الحلويات ايديال، اي ما يعادل نص sachet. نجمعوا الخليط ب spatule وندخلوه للثلاجه لمدة 30 دقيقة. من بعد ما برد العجين نشكلوا منه كويرات صغار، وكنصحكم تحطوهم في اللاطه متباعدين باش ما يتلاصقوش في الطياب. ونضيفوا حبيبات الشوكولاتة من الفوق وندخلوهم للفران يكون سخون على درجه حرارة 150 لمدة 10 دقائق. نقدموه مع كويس ديال الحليب، فكرة رائعة لوليداتك. شفتوا شهيوتنا شحال ساهله؟ غتجربوها وغتحماقوا عليها. بالصحة والراحة. قبل ما ندوزو للسؤال ديال الحلقة نذكركم بملخص المقادير. باش تحاولي تربحي الهدية ديال هذا الاسبوع جاوبي على سؤال الحلقة. شحال ديال السكر استعملنا؟ 80 غرام، 90 غرام او 100 غرام. شكرا لكم على المشاهدة، وما تنسوش تلتحقوا بنا على الفيسبوك، انستغرام، تيك توك، يوتيوب، والموقع الرسمي لقناه توب حادقه www.tophadga.ma. اكوني عاون ربي.